السلام عليكم الاخوان، ça va؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد، vlog جديد. هنا اليوم كنتواجدوا جماعة ديال القصبي ملويه اللي هي البلاد ديالي، الاتجاه ديال برتات، واحد الموسم كيكون الموسم ديال سيدي حسين ايت بن عزو قريب برتات. نوريكم الطريق اليوم كيف كتشاهدوا في الطريق. حنا دزنا اليوم الجماعة ديال القصبي، خرجنا من القصبي ملويه، خرجنا منها اتجهنا على اليسار، نزلنا في station ديال زيز وحنا الاتجاه ديال الموسم. الناس اللي ما عارفينش الطريق يمكن لهم غير يبداو غير الفيديو من الاول يتبعوه، يعرفوا الطريق كاملة حتى الموسم النيت. ما خرجنا من القصابي كان البراشمه ديال تاوريرت اللي هي هذه، هي البراشمه ديال تاوريرت. كنخرجوا على اليمين تقريبا بين هاد البراشمه وتاوريرت تكون شي 5 6 كيلومتر تقريبا ما بيناتهم. من بعد الطول ديال الطريق حنا قريبين ندخلو دابا لبرتات، حنا اختصرنا شي شوية ديال الطريق. حتى اللي سول راه ما غاديش يتلف من بعد الطريق، راه اللي سول ما غاديش يتلف من بعد. تبع الفيديو واللي تلف شي بلاصة ولا تلف شي طريق يسول الناس. حنا هادي هي الدخلة ديال برتات دار والواد، كاينين جوج درقان تقريبا. الطريق الاولى اللي كاينه على اليمين مازال ما مدوزاش، كيدوزو من اليمين وعاود يخرجوا على اليسار، ما مدوزاش هذه ديال اليمين. وهذه اللي مدوزه هي اللي كتمشي على اليسار، هي اللي مفتوحة لحد الان. الطريق اللي دايزه على اليسار هي اللي مفتوحة، هذيك مازال الاشغال فيها هذيك. حنا اليوم كنتواجد هنا دابا تقريبا فتنا برتات، خرجناها كنوصلوا لواحد البرشمه هنايا. هاد البرشمه هادي اللي على اليسار كتدي العياط، القرية ديال عياط وبوسلام. حنا نخرجوا على اليمين، كنتجهوا لليمين، هي اللي كتديك اللي تدور نيت. حنا دابا الحال وصلنا تقريبا للواد ديال ايت بن عزو، هذا هو الواد ديالو. هنا كنخليو الطوموبيلات الماطر كلشي كنخليهم هنا، وكنمشيو على رجلينا ولا كدوز على موتور صغير. حيت دابا راه فتحوا الطريق، دابا ولاو كيدوزو كاملهم. دابا الناس راه ولاو كيدوزو، دابا راه ولاو كيدوزو الناس الطوموبيلات الماطر. هي هذه الطريق الجديدة اللي فتحوا، هكا تقريبا راه كتوصل حتى للدوار، حتى للموسم النيت، حتى لحدا وحده القياطن اللي عندهم موتور صغير. هما الطوموبيلات كيدخلوا للداخل وكيبلاصيو غير على الجنب. هذه هي الطريق الجديدة اللي فتحوا. صراحة الله اللي بغى يزور هذه المنطقة، منطقة سياحية بامتياز والله العظيم. المنطقة اللي بغى يدي وليداتو ولا العائلة ديالو مالين الدار، بغى يفوج شوية وبغى يبدل الجو، يخيم بنادم غير واحد النهار ولا يدوز نهار زوين. صراحة الله منطقة زوينة سياحية من داكشي الرفيع والله. قليل فين كندورو ليها، كنمشيو ندوزو فيها شي نهار بحال الحد بحال السبت، كندوزو فيها شي نهار زوين كنخيمو فيها. ومن العام للعام ضروري كنجيو لهاد الموسم هذا، الموسم ديال سيدي حسين في القرية ديال ايت بن عزو، هي تابعه العمالة ديال ميدلت. هي هذه الطريق واخا كرصه شي شوية، ولكن المهم اللهم ما كيبقاش بنادم كيخلي الحديد ديالو في الجنب هنا في اللور ديالو في ديك البلاصة فاش كيتسالى الطريق ولا لا. حيت الان دابا ولاو كيدوز الناس كيزيدوا سلعتهم، كيزيدوا كلشي، دابا كيدخلوا حتى لداخل الماطر ال triporteur. منطقة الصراحة الله اللي دازها راه يكون عارفها، واللي ما دازهاش يتبع غير الفيديو من البلاصة، من القصابي نيت، من القصابي ملويه حتى للبلاصه عندها. غير الفيديو تبعك تسلك حتى للدوار. منطقة تبارك الله معروفة بالخيرات ديالها تبارك الله، بالقرقاب، بالتفاح، فيها المشماش، فيها معروفة بالعسل بزاف، الجبل فيه اليازير تبارك الله، معروفة بالخيرات تبارك الله البلاد. يعني احسن حاجة اللي غادي تشوفوا فيها هي واللي معروفة بها هي الماء ديالها تبارك الله، والعيون. العيون تبارك الله فيها شي خيرات سبحان الله العظيم، ما حدك حتى كتجرب فيها كضرب دورها يجيك العطش تعاود ترجع عاود تشرب، تعاود تضرب دورها تشرب وتعاود يجيك العطش وتعاود تشرب. تبارك الله الماء فيها خفيف، الماء ديال الجبل كيخرج من العيون تبارك الله. اللي الناس اللي شافوا هاد الطوموبيلات وبزاف هنا في هاد الساعة بحال هكا الطوموبيلات وكذا، راه كاين الموسم، داكشي علاش كتكون عامرة بزاف. ما من بعد الموسم ما كتلقى حتى شي حديده هنا ولا شي حاجه. الموسم اللي كتكون عامر، الناس كيجيو بزاف. دازت 3 ايام كدوز تبارك الله عامرة بالبشر. كثر هاد العام هذا تبارك الله عمر. الطوموبيلات ما بغاش يحدوها، ما كاينش، كلشي عامر من البلاصة اللي كيدخلوا الطوموبيلات حدا واحد القنطرة كيدوزو الناس غير على رجليهم. هذيك القنطرة مصابينها غير بالخشب والحديد، قنطرة متحركة. حنا دابا قربنا للقنطره. القنطرة ما كدوزش الطوموبيلات، كدوز تقريبا كيدوزو فيها غير الماطر الصغار، triporteur الطوموبيل ما كيدوزوش فيها. الموتور صغير تقدر دوز غير جارو هكا، ومانعين ممنوع فيها يدوزو بالموتور وكذا. ولكن اللي بغا يدوز ولا شي يقرب الموتور ديالو حداه ولا خايف عليه كيدوزو لداخل. الطريقة نتوما كتشوفوا كتخرج عاوتاني كتوصل لهنا الدورة، كضرب الدورة على اليسار. حنا وقفنا شي شوية هنا على حساب الناس وكثر، كان العيالات كيدوزو ما بغيناش نصورو. هي هذه، حنا وصلنا للقنطره. هذه اللي كدوز ما بين الواد، كتقطع الواد. قنطرة داروها جديدة زوينة صراحة الله، قنطرة زوينة. حنا غادي نقطعو هنايا وندوزو على رجلينا ونخليو الموتور تمايا في هذيك البلاصة. ودزنا دابا هو الموسم ديال سيدي حسين، هو هذا اللي ما عمرو شاف الموسم ديالو. تقريبا راه كيبان الضريح ديال نيت سيدي حسين براسو النيس، الضريح ديالو هو هذاك اللي فيه ديك القبة بيضا فوق من فوق منه. القياطنا ودوك الجنب تاع الماكلة اللي بغا ياكل تما، كيديروا الشوا، كيديروا الاتاي، كيتجمعوا الناس بالجناب ديالو من هنايا. بالنسبة لينا الناس كيحضروا ولا ما كيحضروش ولا كيدير داكشي، كيبقى داكشي كيبقى التقاليد ديالهم وشغلهم هذاك. حنا ما نقدروا نقولوا لهم لا حلال لا حرام، ما حنا فقهاء، ما حنا علماء، ما حنا شي حاجة. داكشي كيبقى الاختيار ديالهم انهم هما يعرفوا. حنا جينا بغرض اننا نزوروا هذه المنطقة ونعرفوا هذا الموسم هذا. جينا نزوروا هاد الناس اللي صراحة الله، الناس ديال هاد القبيلة هادي الله يعمر لهم الدار والله العظيم بالله، اللي الناس زوينين مضيافين. كيشوفك الناس غير كيقول لهم تبات معايا تجلس معايا، ما كاينش. هادو الامازيغ مثل d'origine كيقولوا، هذوك امازيغ d'origine. شلوح الله يعمرها سلعه. تحية للسي خالد عضوش اللي معنا دابا راه كيصور. تحية.